Azul fellawen، السلام عليكم. الجزء الثاني تاع قصة سي سعيد ملوي والمشاكل اللي قاعد يعيش فيها من صافي درك 20 سنة، نسمعوها في هذا الفيديو اللي سجلوه هو. وللاسف يعني الفيديوهات اللي يدير ما همش يعني يسمعوهم بزاف، يعني يتبعوهم بزاف الناس. لهذا نطلب منكم تبارطاجيو maximum، بعثوا لصحابكم par واتساب، بعثوا لهم في فيسبوك، بعثوا لهم partout باش الناس يسمعوا الشيء اللي راهو يصرى هذايا. سي في الجزء الثاني هذا يحكي كيفاش كانت la secrétaire تاع جوجا مرت بالقصير اللي كانت juge في تيبازا، كيفاش دات من عنده 10 ملاير رشوه، كاش نحات له 10 ملاير بشويه، هات 100 مليون، 150 مليون، 200 مليون، تاك تاك، حتى نحت له 10 ملاير، وزعما باش تحلوا المشاكل ديالو في لا. ويقول باللي هاد السيدة هادي تملك عده فيلات اكثر من مدام مايا، وطلبت منه يشري لها فيلا في اسبانيا، وطلبت منه دراهم. يعني شوف وش الاغرب من هذا، لما يحكي لك كيفاش السيدة هذه اللي سكرتير تاع بالقصير وعندها صاحبتها سكرتير تاع وزير العدل تاني، c'est pas لا مازالت ولا تغيرت، ها اللي كانت وقت طيب لوح. قال لك كي تدخل عند procureur، داها معاه عند procureur général تاع بجاية زعما باش t'intervenir عليه، قال لك كي تدخل ما تطبطبش، تبع الباب، تدخل تقعد ترفد رجليها تحطهم فوق البيرو ديالو. نفس الشيء تدخل عند قاضي التحقيق، تدخل ترفد رجليها تحطهم فوق البيرو تاع قاضي التحقيق. قالك ما تصعب حتى واحد، سمعت؟ قمقومة هي اللي نعم. ونكرر بلي داير هو يقولها في الفيديو ديالو انه الحكاية هذه déjà حكاها في قناة امل تيفي لما كنا نبثو بال satellite قبل ما تحبس، و هدر كل الامور وجاب الكوارت وجاب كلش، وكلش عنده موثق، ما كانش كلمة يقولها وما عندوش الدليل ديالها. ودرك هذه اللي يقول لك الجزائر الجديدة وراهم يعني يقضيو على الفساد، وده هاي affaire مخيطه مخيطه، elle est ficelée l'affaire تاعو، dossier ficelé واجد. هاي يورونا باللي صح يحاربوا الفساد. الا تاع تجي نتايا تقول لي حرب ديروا صفي في حساباتكم مع صحابكم تاع البارح، حاجة اخرى. هاي القضية اللي بيدونا بلي صح كان محارب الفساد. وسمعوا للسيد. نلاحظ باللي لانه دايرها على الفيسبوك هذا التسجيل هذا، دايرو en direct، مرة مرة تحبس تبلوكا، donc ريحوا سمعوا لانه القصة مليح مليح باش تسمعوها. ونقول لكم بارطاجيوها، خلي الناس يعرفوا المنكر اللي راهو صاير في البلاد وانه الشيء ما تغير. السيد جانا في 2019 الامل تي في حكى نفس الحكاية، اليوم ما زالت رانا 2020 قريب تخلص 2020 وما زالت شيء ما تبدل. باش ما يجيش يقول لنا الجزائر الجديدة وكان قاطعه مع عهد بوتفليقه، حنا ما ننوش بها، ولكن نخدم باش الناس تشوف بعينيها. هذا ما كان. على كل حال نتمناو انه السيد هذا يتهنى من هذا المشكل. سمعت اللي بدا نذكر مع جنرال اللي طلب منه باش يشارك معاه، كي رفض الشركة ها وين راهو اليوم. شفتو la mafia des généraux، مافيا تاع جنرالات. Bonne écoute، السلام عليكم et à très bientôt. سلام. وعليكم Azul fellawen، bonjour tout le monde، à tous les Algériens. اليوم نعطي لكم la suite نتاع البارح، les deux vidéos نتاع البارح. اليوم اللي عنده مرض نتاع القلب ولا تاع السكر ولا le diabète ما كان له يفرج la vidéo هذه. C'est très grave واش راني راح نقول اليوم، parce que والبارح ما مديتكمش كاع les explications. يعطيكم الصحة، y a plus 3000 commentaires، حتى واحد ما سبني، حتى واحد ما خسر لي الهضرة. اليوم نكمل لكم les justifications sur la mafia algérienne. Premièrement, la justification تاع les 54 balles. اللي تراو عليا في صندوق هم les balles des pistolets، هم هنايا، هم les balles نتاع الاخرى la fusil à pompe، هم les balles نتاع les pistolets، هم les balles نتاع ال pistolet، هم les balles نتاع ال pistolet، هم les balles نتاع ال kalach. Regarde، 44 balles داخل مرسيدس، 44 balles داخل مرسيدس، 28 balles في ال côté الواحد اخر تاع ال kalach. شوفوا ال fusil à pompe واش دار لي، شوف واش دار الطوموبيل نتاعي. هاي الطوموبيل اللي ما تعرفوهاش، هاي ال matricule نتاعها. هذه la justification تاع 54 balles اللي قلت لكم، كاينه fusil à pompe، كاينه pistolet، كاينه ال kalach. ال kalach شفتوه السمانه اللي فاتت. دوك نديكم la suite، les Algériens. هدرتكم على الاخر madame générale بالخسير اللي تخدم في تيبازا، هي اللي قالت لي واحد la secrétaire نتاعها اللي قالت لي واحد ندير لك نريقل لك المشاكل نتاعك. Quoi monsieur ملوي يكذب على بالخسير والاخرى. هاي l'invitation وين حكمت لها باش تريقلي لي المشكل تاعي في l'étranger وفي الجزائر. ها هو وين حكمت لها الاخر، وين حكمت لها l'hôtel 3 étoiles في l'Espagne، réservation في l'hôtel في l'Espagne باش تجي نعطي لها سوال في l'Espagne باش تريقلي المشكل تاعي، les comptes نتاعو اللي بلوكاوني في كندا، في la Belgique وفي فرنسا وفي في l'Espagne. هي اللي قالت لي نريقلي لك المشكل تاعك من قبل. هاي l'invitation اللي دارت لها، l'invitation في l'Espagne، l'invitation باش تجي لعندي. نزيد نكملكم قبل الحوايج. قلت لكم عندي passeport algérien plusieurs fois انا نخرج لبرا وما يديروا المشكل. Regarde، هاو ال passeport تاعي، هاو معمر ب les cachets، معمر ب les cachets، باش ما تقولوش comme quoi monsieur ملوي ويكذب. هذا قلت لكم عندي nationalité française، عندي nationalité française. هاي la carte نتاعي nationalité française، شوفوها. هاو ال passeport نتاعي، ال passeport نتاعي باش ما تقولوش مسيو ملوي يكذب. هاو لا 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 ال passeport نتاعي. دوك نكمل لكم الهضرة يا les Algériens. هذه لا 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 la dame، هذه la secrétaire تاع مدام بالخسير في تيبازا، قالت لي la secrétaire هذه اللي تريقل لك كاع المشاكل نتاعك. La secrétaire نتاع الاخر صاحبت اسمها l'amie de ministre de la justice algérienne. لوح نمد لكم المعلومات، نمد لكم les numéros de compte نتاعو. Donc dans 5 minutes نمد لك les numéros de compte نتاعهم ونمد لكم اسمها les numéros de compte، نمد لكم les messages اللي قالت لي la dame هذه comme quoi تعطينا صوات في l'étranger. نمد لكم واحد الاخر، كلشي enregistré هنا عندي، كاع الحوايج مريجسترين. La police algérienne، ال ministre de la défense، à monsieur شنقريحه، à monsieur بوتفليقه، à monsieur ال ministre de la justice. عيط لي نمد لك المعلومات qui derrière اللي ريقليو في la justice هنا في الجزائر بال portable، اللي ريقليو في la justice هنا في الجزائر. نمد لكم المعلومه، les noms تاعهم، يتفاهموا مع اللوح ومع مدام بالخسير. ونقول لكم ثاني اليوم، نقول لكم حاجة في عمركم ما سمعتوها les Algériens، في عمركم ما سمعتوها في les Algériens. هذه مدام هذه la secrétaire تاع بالخسير، la secrétaire تاع بالخسير، النهار الاول كي رحت لعندها قالت لي ما تعطيناش الصواد حتى تريقلو لك. قلت لهم y a pas problème، اذا les problèmes تاعي، عندي un problème de 86 milliards de dommages intérêts في la douane تاع بجايه، وعندي اكثر من 100 مليار مبلوكين من ال port وفرنسا وكلش. قالوا لي pas problème، تعطينا 10%. قلت لهم نعطيكم 10%، 10% équivalent à 26 مليار. راح قلت له كي تريقل المشكل نتاعي نمد لكم 26 مليار. قالوا لي OK. ومن بعد كيف داروا؟ هذه la dame، parce que ما عنديش الوقت باش نعطيكم les messages. اللي يحب في la justice ولا la police ولا la gendarmerie، اللي يحب يجي لعندي نمد المعلومات. كيف داروا لي؟ رحت la dame هذه بالقصير في تيبازا، قال لي جبنا les dossiers à partir d'aujourd'hui. هاي la dame هذه la secrétaire تاعها هي اللي تتكلف في l'Algérie كامل. وين تروح هذه؟ جبتها حتى لبجايه. شوفوا بركة جبتها حتى البجايه، دخلنا عند ال procureur général بجاية، دات رجليها فوق الكرسي تاع ال procureur général. دخلنا عند juge d'instruction، دات رجلها فوق الاخر. رحنا la banque نتاعي، مديتها عربون، شحال عربون باش يخلصوا les avocats؟ داو 200 مليون، داو 200 مليون في la banque نتاعي. اذا حبيتوا تشوفوا la vidéo عندي، c'est filmé، كي جاو داو صواب. نزيد نكمل لكم. ومن بعد كي démarr او، عندي un problème في la justice نتاع مستغانم. La justice تاع مستغانم، هذه la secrétaire هذه نتاع بالقصير والاخر deux avocats واحد اخرين، رحنا حتى المستغانم. والله العظيم غير دخلوا عند juge d'instruction، والله ما طبطبوا même pas في الباب، غير دخلوا direct لعندهم. شوفوا l'Algérie كيف كي كان بوتفليقه يمشي مع ministre la justice اللوح، يمشيو بال portable، وهذا مدام بالقصير. نمد لكم المعلومات واحد اخرين. قالوا لي pas problème après باش تدخل. ومن بعد كي داو 200 مليون، عندهم واحد في بجايه، عندهم واحد في بجاية يخدم معاهم. كل la ولاية في l'Algérie عندها هذا ministre la justice وبالقصير، مدام بالقصير، عندهم شكون اللي يخدم معاهم في بجاية اللي داو صواد. هذو هما اللي مدوا صواد المدام بالقصير و la secrétaire هذه، و avec la complicité de monsieur le ministre دلوح، la complicité الوالي نتاع كيف يقولوا، ماشي سمي با عليه، الوالي نتاع Alger. كيف داروا لي؟ قالوا لي تعطينا 200 مليون pour les avocats. ومن بعد كي déplac يو المستغانم باش يدير، demand او لي 160 مليون déplacement باش يبداو يديو صواد، 160 مليون باش نروحوا المستغانم uniquement pour l'audience. L'audience عندي في ال pénal. اذا حبيتو تجيو la sécurité militaire، امشي شنقريحه militaire. كي كنت في l'audience في ال pénal، اذا ما لقيتوش ورايا هذه la secrétaire تاع مدام بلقسير place. كي عقبنا تما sur place l'affaire تاع pénal، خرجنا لبرا، قالت لنا prépar ينا 500 مليون pour demain. Le lendemain على 12 نتاع الليل، او ال message عندي هنايا، عندي ال numéro de compte نتاعهم هنايا، numéro de compte نتاعهم عندي، les numéros téléphone، عندي les messages. عيطت لي هذه la secrétaire نتاع بالقصير، عيطت لي على 12 نتاع الليل، قالت لي غدوه سحق 500 مليون، 500 مليون، 500 مليون pour de bon matin. خفت parce que بالقصير ما تمدوش سواد. Le lendemain رحت الاخر la banque تاعي، الا حبيتوا روحوا تجيو ت contrôl يو. هزيت لها 500 مليون، هزيت 500 مليون مديتها ال salopard هذا نتاع بجاي اللي يخدم معاهم. اذا حبيتوا اصحاب الحكومه، اذا ما عندكمش confiance معايا، ارواح نروحوا la banque نتاعي، شوفوا la vidéo شكون اللي هز الصوارد. هزيتهم في la banque، مديتهم له، داتهم. وين ديناهم؟ ديناهم للقصر، la pompe à essence تاع القصر تاع الحكومه. اذا حبيتوا تجيبوا شوفوا ثاني la vidéo كي دات لي 500 مليون. هادو من كل خطره 500 مليون، 200 مليون، 300 مليون، presque اكثر من 10 ملايير اللي دات، plus 10 مليار اللي دات لي باش ت régler المشاكل نتاعي. من قبل قالوا لي pas problème، ن régler لك المشكل، عندك الحق، parce que عقبت في امل TV مع هشام عبود وعبدو سمار، شفنا كاع la vidéo تاعك، حقروك هنا هذه بن قصير اللي régler لك المشكل. À la fin هاو شوف وين لحقت الحاله. نكمل لكم واحدة اخرى. نروح الاخرى l'Espagne باش نمد لهم سواد، parce que ما عنديش انا سواد. قلت نروح l'Espagne نمد لكم سواد باش تحكموا لي l'affaire تاع l'étranger. ومن بعد كيف دات هذه؟ قالت لي ما non، ما تعطينا سواد، شري لي une villa في l'Espagne. قلت لها y a pas problème، نشري une villa في l'Espagne. نقول لكم la gendarmerie، la police نتاع l'aéroport d'Alger، la police de l'aéroport d'Alger عيطوا لي. نمد لكم هذه la dame هذه، مازال راهي قمقومه في الجزائر. اذا ما شفتوهاش، كل سمانه تخرج l'étranger، هي اللي تخرج صواد تاع les généraux. هذه la dame هي اللي تخرج صواد في l'étranger. شراو هادو les trois personnes هذه اللي قلت لكم، شراو في دبي، شراو في الاخرى في l'Espagne، شراو في فرنسا. شراو في الاخر، شراو اسمه في la Turquie. انا اللي مديت لهم soins، عندهم plusieurs magasins. هذه la secrétaire برك، la secrétaire تاع ministre la justice و ministre الاخرى général تاع الاخرى بلقصير، عندها plus 100 مليار، عندها plus 100 مليار. نديكم les magasins تاعها في الجزائر، ندير لكم les villas اللي هم في، بنتها une villa، وليدها بلا فيلا، راجلها بلا فيلا، نسيبتها بلا فيلا، امها بلا فيلا. مازال تكموندي في la police ولا gendarmerie في الجزائر، في Alger. لدروك اذا حبيتو نديكم عندها، y a aucun problème. هذه la dame هذه la dernière fois، انا كي نقول لكم الحوايج avec justification. اللي حب في l'Algérie كامل، تبون ويحيى، يحيى راح في الحبس، ان شاء الله ما يخرجش، ويحيى والاخر شنقريحه و ministre la justice و ministre premier ministre، اذا حبيتوا تجيو لعندي نمد لكم justifications. راني اليوم جبتهم كاع. هذا نهضر لكم على الاخر l'ancien والي نتاع Alger، l'ancien والي نتاع Alger، هذاك اللي داو الحبس دركا، ما شفتش même pas على اسمه. عيط لي ال portable، عيط لي ال portable في ال parc نتاعي، parce que هذه la secrétaire تاعها مدت الاخر الوالي هذا تاع الجزائر، مدت ال numéro تاعي. عيط لي الاخر، جات la secrétaire، بعثت la secrétaire نتاع بالقصير حتى ال parc نتاعي. اذا حبيتوا تجيو تشوفوا الخدامين تاعي. عيط لي قال لي تعطيني ال numéro موك تاع la دار باش يمدها la secrétaire. جاو بال semi-remorque حتى للصدوق. وعيط لي هذا ال ministre de la justice هذا، عقبت لي ال ministre la justice اللوح، عقبت لي هو انا ال numéro تاعو، ال numéro تاع اللوحة وعندي ال numéro تاع la secrétaire تاع الاخر بالقصيره عندي. عيطوا لي في ال parc، قالوا لي تبعث semi-remorque. انا واش درت؟ عيطت للخدامين تاعي، خفت يدخلوا الحبس، فوتهم قدامي. عيطت له، قلت له la photo تاع الاخرى، هذا الوالي هذا نتاع Alger، ما نعرفوش même pas. هذاك اللي دخل الحبس، c'est le seul والي d'Alger اللي دخل الحبس، ماشي même pas على الاسم نتاعو. عطات هذا الوالي هذا une villa، عطى une villa la secrétaire هذا نتاع بالقصير. انا اللي ديت لها، انا اللي ديت لها les éléments de cuisine عندي هنا في صندوق. ها واش صرا يا les Algériens.